نكون احيانا الجيران كان جيران كان سمحتي على كل حال في كل تفضيون هذيك زعما في روايه ربما هذا في حياه بعض الناس ماشي كل الناس حاشا يقطع الطريق على جاره قل ما تفوتش انا عماه ممكن طريق عنده 50 سنه هو يقول لك ما تفوتش هكذا جدو اعطاه كي جاء الحفيد يقول لك لا لا انا جانيول لانيولاسيون خلاص ما نقبلش هذا الطريق. ولا ممكن سمحتي باش تفوت تريسيتي ولا الغاز ولا هذه الامور معروفه يعني في حياه الناس. وهناك عرقله من بعض الناس في اتمام هذه المشاريع التي تعود بالخير على المجتمع قاطبه، وهذا يمنع شرعا ويمنع قانونا. والقاسم المشترك بينهما ما يسمى في الشريعه والقانون بحقوق الارتفاق، وهي موجوده في القانون المدني قانون 75/58 المعدل المتمم بالتفصيل. حقوق الارتفاق امثال ما يفغد سكوخان ماشي الكويلاس يلحو الكويلاس يلحو الكويلا الجيران صافيه كاين ذي فردان ذي ريسيتي ذي الغاز ذاين اللي ذي الدونيث مرة يعدي في غوريك مرة غوري مرة الفلاني مرة عادي إلى آخر هذا الأمر. هذه فقط رسالة. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، وهذا تمام المحبة الصادقة. أي تحمل ضيمانك حملي في وياض أكن ثليض الريمانيك القمكان الوياض قمكانيك الريمانيك القمكان السن باش بنادم هذه يسعوا الميزان وهذه يسعوا الصواب.